السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازاي حضراتكم؟ يا رب تكونوا بصحة وسعادة وخير. ايه الجمال ده؟ ايه الحلاوة دي؟ النهاردة معانا الطبق اللي لازم يكون جنب اي اكلة. الاكلة ما تحلاش غير بيه، يفتح الشهية هيفتحها. طبق السلطة البلدي هنعملها بتكاتها وتفاصيلها وحركاتها، واهم حاجة التوابل بتاعتها زي ما تعودنا معانا هنا في قناتكم الباشا طبخ. نتابع ونشوف مع بعض. نبدأ على طول ونقول بسم الله. النهاردة هنعمل السلطة البلدي. السلطة البلدي كلنا عارفينها وكلنا عارفين بنعملها ازاي، بس النهاردة هنعملها بكام تكة على التوابل بتاعتها اللي هي زي في اي مطعم كباب وكفتة بنشتري من عنده السلطة دي، والمية بتاعتها الله عليها بيبقى طعمها لذيذ. كل ده هنعرفه ان شاء الله في حلقة النهاردة. فهنجيب عندنا المقدار اللي احنا هنشتغل بيه النهاردة. هنشتغل مثلا على 6 طماطم او 6 اللي هي البندوره بيتقال عليها برضو بندوره، وعندنا 4 بصلات متوسطه الحجم، وعندنا خيارتين، وعندنا فلفل رومي او فلفل اللي هو اللي موجود ما يكونش حامي، يعني عشان خاطر ايه الناس اللي بتحب حامي تمام، بس طبعا اهم حاجه اللي احنا ممكن نشتغل بالفلفل الرومي العادي مش الحامي. هنجيب عندنا اول حاجه هنمسك الخياره بتاعتنا ديت، هنقلمها بالسكينه او عندنا مقشره هنقلمها بيها ونقطعها نصين، وبنخرطها زي ما حضراتكم شايفين قطع مش صغيره جدا، عشان لو قطعنا الخيار قطع صغيره هيتهرم مننا في الميه لو قعد شويه. لا، احنا بنقطعها بطريقه كده لذيذه زي ما حضراتكم شايفين، مش صغيره خالص ومش كبيره خالص. هنجيب برضو البصله بتاعتنا اللذيذه ديت هنقطعها نفس القطع زي ما قطعنا الخيار بتاعنا. الطماطم نفس القصة. وطبعا اللي عايز يقلل الكمية بنقلل الكمية، بدل ما احنا شغالين ب6 طماطميات لا احنا هنشتغل مثلا ب2 او هنشتغل ب3، ونقلل بقى البصل وبنقلل طب في ناس ما بتحبش البصل كتير، لا بنقلل البصل، بس احنا بنقولها زي ما بنعملها عندنا في المطعم، زي ما اغلب مطاعم المشويات والكباب والكفتة بيعملوها بالطريقة ديت، فاحنا بنعملها زيهم. بس طبعا كل واحد حر، اللي هو ممكن لا انا عايز مثلا فلفل بارد، عايز فلفل حامي، لا انا عايز بصل اقل، عايز بصل زياده، عايز طماطم اقل، طماطم زياده. احنا بنشتغل بيها زي ما احنا عايزين. نخش بعد كده على الخضره اللي احنا هنحطها. الخضره اللي احنا هنحطها هي عباره عن عندنا شبت وعندنا بقدونس. ممكن لو متوفر عندك كزبره خضره فريش ممكن بنضيف كزبره خضره فريش، بس الاساس عندنا اللي هو البقدونس والشبت. هنقطعه عندنا بالمقص، هنقطعه بالسكينه، مفيش اي مشكله، بس نحاول ان احنا ما نقطعوش اللي هو يبقى مفروم، لا احنا هنخليه برضو بالورق بتاعه بحيث نحس بيه في السلطه بتاعتنا. فممكن بالمقص نشتغل بيه زي ما حضراتكم شايفين. وهنجيب بعد كده قطعنا الكميه بتاعتنا ديت، هنجيب بعد كده عندنا جرجير. الجرجير هنجيب برضو حزمة كده حلوة معتبرة من الجرجير، ونحط ونقطعه برضو بنفس الطريقة ونضيفها على السلطة بتاعتنا. يبقى السلطة بتاعتنا عملنا منها لوحة تشكيلية، لوحة الأخضر اللي هو الخضرة اللي احنا حطيناها، زائد الطماطم بتاعتنا. لو شفنا كل المكونات اللي موجودة ديت كلها موجودة فيتامينات وكلها معادن وكلها حديد، يعني الله أكبر، بيبقى في الوجبة بتاعتنا كده يبقى وجبة متكاملة. جنب الاكل بتاعنا لازم يكون في نوع من انواع السلطه. هنا الناس عايشه بتاكل سلطه كتير، السلطه مفيده، السلطه مهمه، مش اللحوم بس، مش الاكلات الدسمه بس، لا احنا لازم ناكل سلطه وناكل سلطه كتير يوميا. لازم ناكل جنب اكلنا سلطه، اي نوع من انواع السلطه مفيش اي مشكله، مفيد للجسم. نخش بقى على اهم خطوه اللي هي خطوه التوابل بتاعتنا. هنجيب عندنا ميه، مقدار ميه مثلا لتر ميه، وبعد كده التوابل اللي هنحطها هي دي اهم حاجه. هنقول الاساسي فيها، وهنقول برضو اللي هو اللي ممكن الاستغناء عنه. الاساسي بقى في التوابل ديت الملح والكزبره والكمون ورشه النعناع الناشف، دي اهم حاجه في التوابل بتاعتنا. بالنسبة للسماق، بالنسبة للبابريكا لو موجود خير وبركة، مش موجود مفيش أي مشكلة.
نخش بعد كده عندنا نص كوباية خل، نص خل ابيض. وبعد كده عندنا ربع كوباية ليمون حامض، ليمون عصير ليمون، او في اللي هو المركز الليمون. ولو مش موجود ده او ده عندك في البيت، ممكن معلقة صغيرة من ملح الليمون ونحطها في التوابل بتاعتنا في الوصفة بتاعتنا. وعندنا بعد كده نص كوباية زيت. ده الكلام ده كله هي دي التتبيلة بتاعتنا. وهنحط عليهم 4 فصوص توم. 4 فصوص توم. التوم يا جماعة مضاد حيوي، طبعا مضاد حيوي طبيعي مفيد، زائد الكمون مفيد. الكلام ده كله هندوبهم، كله ده هندوبه مع بعض، وبعد كده نحطه على السلطة بتاعتنا اللي احنا نكون دوبناها كده وخلطناها كل المكونات مع بعض. ويا سلام بقى لو عندنا كم مكعب من التلج نضيفه على السلطة بتاعتنا ديت، بتخليها لسه كأنها فريش على طول، تقعد معانا فترة كبيرة، ما تتبلش الخضروات اللي موجودة، ما تتبلش. لو بصينا للسلطة اللي احنا عملناها النهاردة او السلطة البلدي عامة، هنلاقي فيها الفوائد بتاعتها، فيها كمون، فيها توم، فيها جرجير، الطماطم، كله دوت فوايد للجسم. وطبعا مش هقول لكم على لذاذة وطعامة مية السلطة دي. في اي مطاعم اللي راح فينا مطاعم شعبية بتاعت كباب وكفتة في وسط البلد، يقول لك ايه؟ يقول لك مسمينها هناك الويسكي او الويسكي البلدي، الويسكي الحلال. طبعا احنا مش هنستخدم كلمة الويسكي، لا احنا هنستخدم فيها اللي هو فاتح للشهية. ده فاتح للشهية. تشرب مية السلطة مع طبق السلطة دوت وتضرب وراه جمل. وتقريبا ده الاساس اللي اغلب المطاعم بيقدموا السلطة الاول عشان خاطر الواحد ياكل، مش عشان يشبع. لا، ما تصدقوش الكلام ده، عشان ياكل كتير ويطلب كتير. يا رب تكون وصفة النهاردة عجبت حضراتكم. ولو عجبت حضراتكم يا ريت تبعتوها لاصحابكم وحبايبكم واخواتكم. وتابعونا ان شاء الله في كل جديد على قناتكم الباشا طبخ. نشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.